موجودة في الروايات. مقتضى هذا الإطلاق مثل إطلاقات الخمر. هسه إحنا اللي ناس اللي مو أهل الخمر مدري هم خمر شنو حدوده. لازم من أهل الخبر نسأل الخمر يعني شنو، لازم من أهل الخبر نسأل الغناء يعني شنو. أهل الخبرة يعني أهل الفسق والفجور شنو يسموا غناء؟ هذا حرام، لأنه النص ورد في كلمة الغناء ويغني وتغني وأمثال ذلك. ولذا لا جماعة من الفقهاء وأنا أتصور هذا هو الأصح، أنه هذا التفسير للشيخ الأنصاري رضوان الله عليه للغناء وجماعة غير الشيخ الأنصاري، هذا التفسير ما يقيد إطلاق الغناء في الروايات إلى أهل الفسوق والفجور يعتبرون شيئا غناء، مع أنه لا يصدق عليه تفسير الشيخ الأنصاري.